أختنا سردت عددا من الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كلها في فضل رجب وفي فضل صيامه. ما في حاجة إلى قراءة، كلها ضعيفة، كلها غير صحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أيوة. ليس في رجب حديث صحيح في فضله، وإنما كان أهل الجاهلية يخصونه بالصيام، وأما في الإسلام فلا يخص بشيء، لكنه من الأشهر الحرم، هو من الأشهر الأربعة الحرم، لأن الرسول لما عدها قال هي رجب مضر الذي بين جمادى وشعبان وذو القعدة وذو الحجة والمحرم، هذه الأشهر الحرم الأربعة، فهو من الأشهر الحرم المفضلة، لكن ليس في تفضيل بصيام أو صدقة أو صلاة، ليس فيها حديث صحيح، وإنما هو من الأشهر الحرم، ولا يشرع تخصيصه بصوم ويكره تخصيصه بذلك.